البلاد الله يبارك فيها بزاف نخب، نقدروا نستخرجوا رئيس تاعنا، الممثلين تاعنا. Nous avons tout le temps nécessaire pour ça. واش رانا باغيين؟ رانا باغيين que le système dégage، هو المطلب الوحيد دركا. الشعب راح يبقى واقف على كلمته، الشعب راح يحمي الثورة تاعو، الشعب راهو يطالب بتولي وجوه جديدة لا لوجوه قديمة.